شنو اخويا السعيد؟ السلام عليكم سي الصدق. الله بخير. الله يبارك فيك. اخوان الكرام الاعزاء، اليوم عندنا واحد البرومو فريد من نوعه، pot clip. كيف تعرفوا، شاركت معكم بزاف تاع porte-clés هاد العام. هاد ال porte-clés غندير ليه واحد الثمن خيالي، دير انت سيدي 5 دراهم وبيع فيه العدد. ال porte-clés ما فيه لا صفر لا شطو. النوض اخويا عطا الله، حنا غنخلقوا العمل. porte-clés بهذا الشكل هذا شحال ندير ليه؟ شي 4 دراهم. ندير ليه 3 دراهم ونص. مخيرة. غندير ليه 3 دراهم الاخوان. كسبتي معاهم الصبر. 3 دراهم وتوصل لجميع المدن المغربيه، وماشي فيها هذا الموديل، غنوريكم الموديلات الاخرين. voilà، شي حاجة واعره. هادي معدن، هذا inox، يعني بجوج ما تيكحالوش. شحال قلنا ندير ليه؟ 3 ديال الدراهم. كاين واحد الموديل اخر واعر، امي اللي عنده مو عزيزه عليه، porte-clés دير ليه نتايا 5 دراهم. دير واحد السيبوره، اللي بغا السيبوره الاخوان راه معروفه، هذيك اللي فيها الشباكه نقدروا انا نتوصل فيها نصيفطها لك، دوزي الكلمة بيناتنا ونصيفطها لك حتى عندي. السيبوره دي فيها نتايا les porte-clés ونجتهد معاك انا فيهم، نصيفط لك الحماق الموديلات. و3 دراهم من التحت، ما نصيفطلكش 3 دراهم من الفوق. انت اما دير 10 دراهم اما دير 5 ديال الدراهم. وكون كانت هذه حليوه اش كنا ندير لها؟ كون كلينا. هم بالنسبة لامي فيها جوج الموديلات. انا اخوان هذه مخلمه على هذا الشكل هذا، عطاها حقها في التصوير. امي هاد ال design هذا اللي تتشوفوا الاخوان بهذا الغنجو هذا، السنيسله هادي معدن ما تيوقع لها والو. شحال قلنا؟ 3 3 دراهم. ديال الدراهم وتوصل لجميع المدن المغربية ونصيفطو لك في emballage. هادي الاخوان هادي خباتها هاد العام، خباتها خباتها هاكا. نعاودو نرجعو كي كتب بهاد ال design، بهاد ال design، سلسلة pendentif شحال دايرة؟ 5 دراهم. وتوصل جميع المدن. وكون كانت هادي كاطويه ولا حلوة كنا ندير لها كسات. شو كي دايرة تتشي هي الاخوان. ها انتم. ها ال rose ديالها. كاينه في اللوان. غنشوفوا ال rose كي داير. شوف شوف الشجرة، شي حاجة زوينة. 5 ديال الدراهم. الا مشيتي عند مول الماكياج وسولتيه بشحال هاد البواطه غادي يحسبها لك ب5 ديال الدراهم. واحد الفكرة جديدة الاخوان، ديما تنجيكم بالجديد. الا تبعتي الفيديو حتى لهاد اللحظة هادي دير واحد like باش يشوفوا الناس هاد الفكرة اللي بغيت نبارطاجي معاك. كاينه بواطه بحال هادي، بحال هادي كندير لك فيها les pendentifs مخلطين. مثلا تتقول لي 100 البياسات، 200، 300، على حسب les pendentifs اللي بغيتي كنصيفطهم لك تخدمهم انت بوحدك. مثلا هادي تقدر انت ديرها في سلسلة، تقدر ديرها في bracelet. يا كنتي مول الماكياج، يا كنتي مول المجوهرات، يا كنتي مول التفريشه، يا اي واحد تيحتاج لهاد les pendentifs هادو. كاينه شي وحده تكون عندها السلسلة خاوية تتقول لك واش عندك شي علاقة، انت تنوع عليك انا واحد البواطه فيها مثلا 200 بياسه من هادي، تندير معاك ثمن مخير باش تاكل الخبز، انت تتبيعهم ب5 دراهم الوحدة، وفيهم les pendentifs بزاف، فيهم ديال اليد وفيهم ديال العنق. بحال هادي ديال العنق ونصيفط لك مع هاديك باش تتعلق هنايا. d'accord الاخوان، يعني ما عليك غير الطبلة تتفرش واحد الطويب مثلا différent على داك اللي عندك في الطبلة. مثلا الطبلة مفرشه بالاحمر تدي تويب كحل وتتحط فيها هاد les pendentifs. تجي الكليانه تتبغي تقدا تتشوف دوك العلاقة تتقول لك شحال اخويا هاد العلاقة هادي، تتقول لها 5 ديال الدراهم. انتم الاخوان شوفوا واحد اللعيبة واعرة هادي تنديرها انا في ال bracelet. وتا الاخوان، هاد العام الاخر نكونوا واضحين، اللي بغى ينوض يتحرك، حنا تنديرو جهدنا وتنديرو هادو ديال واحد السيد بالحلوف، والله العظيم الا ديال واحد السيد صعب بنادم اللي تنصور بهم الفيديو، هادو ديال واحد السيد ندوموند عليهم ان شاء الله. جمعنا عليه مع سلعته، ها هي ان شاء الله باذن الله. اللي بغى هاد البواطه هادي غنصيفط ليه، مثلا تنبدا من 100 للفوق، من 100 pièce للفوق باش نتفاهم. انت بغيتي لها 5 ديالها، 5 ديال الدراهم، وبيعها بوحدها. بغيتيها عامرة هكا غنصيفطها لك ب5 ديال الدراهم بالبواطه ديالها. راه هادو نيت هما اللي تندير انا هنايا، غير هادو بغيت نبيعهم لك بواحد الثمن رخيص، وهادو ب5 ديال الدراهم بالبواطه. الا ما فيك ما بغيتي حتى ال pince غنصيفطو لك، غتيدي 30 درهم، بغيتيه نشريه لك ونصيفطو لك. يعني ال pince اللي غتحتاج بوحدو فقط في هاد اللعيبات هادي، بحال شي وحده بغات تركب السلسلة، تتهز انت هاد العلاقة هادي وتديرها ليها في السلسلة، تدير ديك العوينة تنصيفط عليك، تدحل العوينة تتركبها لها في السلسلة، تقول لها 5 دراهم اختي، فيها اضعاف مضاعفه الربح. بالنسبة les pendentifs فيها كاين بزاف، كاين العالم. ما نطولش عليكم الفيديو، اللي وصل معنا حتى لهاد الاخر الفيديو ما ينساش يدير واحد like، يدير واحد يصيفطنا شي message واخا فيه وقيته ولا شي حاجة. وما تنساوش اهم حاجة عندنا في الفيديو هو الصلاة على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شكرا لكم بزاف، الحمد لله وصلنا دابا تقريبا شي 4000 مشارك، ما ساهلاش. الله يجازيكم بخير. هادشي اللي تنديرو كله هو لصالح الشباب، بغينا يتحرك، لا شباب ولا شابات بينهم يتحرك، نعطيهم افكار اللي عندنا تنبارطاجيهم معاهم. اللي ما بغاش كاع، بغا يعرف الفكرة وبغا يتعلم، مرحبا بي، انا نتبع معاه الامور، ندير معاه دوره فيها 15 يوم، 20 يوم، والله يسهل عليه. اللي بغى يتقدم من عندنا مرحبا به، الله يسر للجميع. السلام عليكم ورحمة الله.